السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هاني توحشتكم احبابي، لاباس عليكم؟ اليوم فيديو جديد ونهار جديد. غادي ندير معكم الحوت كواري، غنديرو في الفران ان شاء الله، وغنسلق مع هاد الخضرة. كاين خيزو غنسلقو وبطاطا، غندير لهم شوية الملحة تسلقوا بعدا، نردهم يتسلقوا. ندير شوية الزيت، غير شوية الزيت. غادي نشعل عليهم دابا البوطه. نديرهم دابا يتسلقوا، يتسلقوا غير نص سلقه، يطيبوا نص طيبة صافي، ونطفي عليهم باش ندير الحوت كواري نديرو في الفران. نديرو فيه هاد ال moule هذا، نديرو فيه هاد ال moule ديال الدجاج ان شاء الله. غنديرو فيه هذا وغنديرو يطيب في الفران. هانتوما انا طحنت هاد الكفتة، درت فيها العطريه، درت فيها شوية الكمون، شوية الابزار، شوية التحميره، شوية سكينجبير، هاد سميتها ديال الحوت، هاد البودره ديال الحوت ديال الثومه هي هادي، ودرت فيها كلشي الملحة، ودرت كلشي، درت العطريه هنايا الملحة والزيت، وهنا درت البصله، قطعت البصله دواور، قطعت مطيشه فوق منها، وقطعت هذا سميتو الدنجال نقي ونقطع. وهي الخضرة عاوتاني غندير هاد الخضرة، هي طابت غير نص طيبة باش ما يبقاش هاد الخيزو قاصح حتى هو. غنكبو هنا دابا وغادي ندير هادوك الكواري، وغندير هذا من الفوق هاد المطيشه وواحد شوية ديال البصله. هادشي اللي كاين. انا غادي نكور هاد الحوت وغنخوي هاد الخضرة هنايا تخوي بحال هكا. ها هي تبارك الله جات عامرة هاد الطاوه. الطاوه جات عامرة. ها هي نجيب واحد المعلقة. ها هي جات دابا هادي الفوق. المهم غادي نديرو هاد الحوت هنايا. دابا غادي ندير العطريه هنا، ندير شوية الزيت وغادي نكور هذاك الحوت وغادي نديرو فوقو. غادي نعاود نرجع معاكم. ها هي دابا لاطه ديالنا وجدات. هاد المول هذا ديال الدجاج انا درتو، انا كورت الحوت ودرتو تبارك الله. انت كيلو ونص وشاط ليا منه هذا. هادو غنديرهم في الفريغو حتى يجمدوا ونخليهم اللي بغا يطيبهم شي واحد ياكلهم هكاك. المهم ها هي درت شوية البصله من الفوق، شوية مطيشه، شوية ديال الربيع. ها هي اللاطه راه تبارك الله كبيرة الطاوه. دابا غندير لها شوية الزيت من الفوق وغندخلها. ندير لها شوية ديال الزيت هكا. دابا غادي ندير لها بابي الومنيوم ونشعل دابا الفران يسخن. هو غيسخن وغادي نرميها. انا غنصايب دابا هاد بابي الومنيوم صافي وغندخلها الفران، وملي طيب عاوتاني نرجع معكم. مرحبا بكم عندي في القناة. وراه شحال هادي ما بقيت لحس والو، مع الوقت وصافي. ايوا هذا هو غدانا غنشاركوه معكم. ايوا هادشي اللي كاين احبابي. دابا غادي نديرها في الفران.